عندي رسالة، ما بعرف هي رسالة أو عتب أو بحصة لازم نبقها أو فشة خلق. الإخبارية السورية، قناة سوريا الرسمية، ليش عم تستضيف أنصار قسد ومؤيدي قسد والمروجين لأفكار قسد؟ قسد إيش أفكارها غير انفصالية، وإيش تصنيفها غير منظمة إرهابية؟ يعني على أي أساس تستضيفونهم بالتلفزيون الرسمي وتعطونهم مساحة وتعطونهم وقت ويعبروا عن آرائهم، إذا هي آرائهم كلها انفصالية وإرهابية وضد سوريا وضد السوريين؟ يعني أنصار قسد ما يقلون إجرام وقذارة ووساخة عن أنصار الأسد، ولا يقلون وساخة وإجرام عن أنصار ميليشيات حزب الشيطان أو الميليشيات العراقية. لازم يتم تجريم القسدية مثل ما يتم تجريم الأسدية. والله أنا حاكيها من 10 سنين وأكثر، أنه قسد لا تقل وساخة وإجرام عن الأسد، وأرجع أعيدها اليوم: قسد والأسد وجهين لعملة واحدة، وجهين لصرماية واحدة. عيب، والله عيب. عمركم شفتوا سوري يمثل الحكومة طالع على قنواتهم الإعلامية مثلا أو الإعلام الرسمي تبعهم؟ هاي مو حرية. هاي لما تعطي واحد إرهابي، واحد يروج لأفكار إرهابية وانفصالية على تلفزيونك الرسمي، هاي أبدا ما لها حرية. إن شاء الله توصل رسالة لوزير الإعلام ولوزارة الإعلام ويبطلوا يستضيفون هالخروات هذول.